حبايب قلبي ربي يسعدكم. بدي اعمل عجة البطاطا. هلا هاي البطاطا سلقتها، انا سلقتها يعني 3/4 سلقة، بعدين قشرتها وبرشتها، مبروشة برش، شايفين؟ وهي المكونات اللي رح احطها. هون عرق نعناع وقرن فليفلة حر شوي، ممكن تستغنوا عنهم حبايبي. وهي بصل اخضر، وهي بصلة يابسة، وهي بقدونس، وهي توم، وهي معلقة طحين، معلقة طعام، ومعلقة صغيرة مليانة baking powder، وهي 7 بيضات ممكن تزيدوهم. حبايبي رح احطها بوعاء اكبر عشان اعرف احركها حبايبي. وهي زيت زيتون، والبهارات حسب الرغبة. احط ملح الاول، البهارات حسب الرغبة. انا حاطة كزبرة، بابريكا، كمون، فلفل اسود، شوية كاري ممكن تستغنوا عنه. حبايبي دهنت البايركس، وهلا هون حطيت المكونات كلها. رح احط رشة سماق. ولعت الفرن، رح احط شوية حليب. حبايب قلبي هلا رح دخلها على الفرن. ممكن هي تنقلى قلي، يعني ممكن نحطه بزيت تنقلى قلي، لكن نحن بنحبها بالفرن. وريحتها غير شكل، الريحة غير شكل. عم تحمر شوية، دقيقتين ورح طلعها. تفضلوا كلوا ذرة مسلوقة. حبايب قلبي هذه هي، جربوها رح تعجبكم. ما شاء الله. حبايبي بعد ما تعشينا العجة، هلا جايبة سمك غسلته ومشقوق مفتوح بطنه، عملت له التتبيلة. هي 4 ليمونات، يعني 3، يعني 3 كبار يعتبروا. وهي توم، وهون البهارات، هذه كمون، لازم كمون أساسي، وكركم وكاري وكزبرة وفلفل أحمر حار وملح. بعمل الخلطة بالأول، بعدين بحركها، بعدين بتبلهم. طبعا حبايبي رح احط شوية زيت. الريحة كتير خطيرة. هذا سمك السبرين ما بينشبع منه، ما شاء الله كتير طيب. شوفوا حبايب قلبي بدي ادخلها على الفرن، شايفين؟ بدي ادخل الصينية على الفرن، وحطيت عليها شرايح بندورة، شرايح ليمون، وتحتيها شرايح بصل، ورق زبدة، ورق قصدير. بدي ادخلها، ممكن تدخلوها هيك، ممكن تقلوها قلي، ممكن ما هي ما بغطيها، انا بس اليوم رح غطيها لاني اولادي بيحبوها طرية، فلما تغطوها بيصير تستوي بالبخار، وهذا المطلوب بالبخار، يعني بتضلها طرية. وهي غطيتها وراح افتح الفرن. شغلت الفرن، راح دخلها. حبايب قلبي هلا بعد ما دخلت السمك على الفرن، حطيت قطعة زبدة وشوية زيت زيتون عليها. بدي اعمل الرز، الرز اللي بعمله كثير طيب. شوفوا حبايب قلبي فرمت له بصلة فرم ناعم، وغسلته منيح رز بسمتي، هنشوفوا المي تبعه، شايفين كيف نظيف، مغسول منيح منيح منيح، ما في كل النشا وكل الوسخ برا. وهي ملح. زعفران، بس هالمكونات هي وبيطلع رز خرافي. حبايب قلبي بدي اعمله رز بخاري بالبخار، بيستوي بالبخار، بيطلع كتير طيب. نشوف كيف صار. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شايفين؟ هلا رح دخلها تتحمر شوي. حبايب قلبي هي تحمروا احلاهم، وعملت صحن سلطة غير شكل، أطيب رز. وهي طحينة بالبقدونس.